سورة البقرة، وهي أطول سور القرآن عدد آيات، وتسمى سنام القرآن وفسطاطه، وهي من أعظم سوره، والأحاديث في فضلها كثيرة. نقف عند حديث صحيح منها. قال النبي صلى الله عليه وسلم كما روى الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه من حديث أبي أمامة رضي الله عنه، قال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران، فإنهما يأتيان كأنهما غمامتان، أو كأنهما غيايتان، أو كأنهما فرقان من طير صواف يحاجان عن أصحابهما. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. النبي عليه الصلاة والسلام أنصح الخلق للخلق، وقد علم عليه الصلاة والسلام ما يكون يوم القيامة من أهوال ومن حر يحتاج الناس فيه إلى أعمال بفضل الله عليهم تنجيهم من هول ذلك اليوم، فأرشدهم إلى أمور ثلاث متعاقبات، بدأ بالأعم ثم بالأخص ثم خصص. فقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن، ورتب عليه شيئا واحدا، قال: فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، فالقرآن من أعظم الشفعاء يوم القيامة. ثم انتقل عليه الصلاة والسلام في خطابه النبوي من العام إلى الخاص، فقال: اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران. ولا ريب أن البقرة وآل عمران مندرجة في قول النبي عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن، لكنه خصص، وغالبا ذكر الخاص بعد العام لمزيد فضل، ذكر الخاص بعد العام لمزيد فضل. فقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران، فإنهما أي السورتين الكريمتين يأتيان يوم القيامة يوم ما يكون الإنسان أحوج ما يكون إلى عمله، كأنهما، هذا تشبيه، غمامتان، مثنى غمامة، والغمامة معروفة، السحاب إذا أظلك، فالسحاب إذا أظلك يقيك ما يمكن أن يأتيك من السماء، يقيك الحر، لكن لا يلزم أنه ينبئ عن ضوء، لأنه قد يحجب عنك الشمس. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أو كأنهما غيايتان، هذا ليس شكا، وإنما هذا انتقال إلى حال أخرى. والغياية وهي مفردة غيايتين هي ما أظلك وكان قريبا منك، فالغمامة أعلى والغياية أدنى. الغمامة أيها المبارك يشترك فيها الكثير من الناس، فقد يستظل كثير من الخلق تحت غمامة واحدة، لكن الغياية وهي الظلة التي توضع قريبا من الرأس، هذه غالبا ما تكون مما يستظل به الملوك والأمراء والسادة والأثرياء، يحملها لهم من يكون معهم يرافقهم، فهي أفضل من حيث النفع من الغمامة، لأن الغمامة يشترك فيها خلق كثير. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أو كأنهما فرقان من طير صواف. فرقان مثنى فرق، والمعنى جمع من طير صواف، وهذا أعلى، لأن هذا لا يعطاه الملوك في الدنيا، وإنما أثر هذا أو نقل أنه حصل لنبي الله عز وجل سليمان. إذن الفرقان من الطير الصواف أعلى من الغايتين، والغيايتان أعلى من الغمامة. من يحصل له ذلك؟ من قرأ القرآن دون أن يتدبره، من قرأ البقرة وآل عمران دون تدبر يحصل له الأجر الأول كأنهما غمامتان، ومن قرأه وتدبره يحصل له الأجر الثاني كأنهما غيايتان، ومن قرأه وتدبره وعلمه غيره يحصل له الأجر الثالث مما يليق بالأنبياء كأنهما فرقان من طير صواف. ظاهر هذا. ثم جاء تخصيص آخر لسورة البقرة
فقال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة، أي تعلمها تلاوتها قراءتها تدبرها بركة على من يقرأها. ثم قال: وتركها، معطوفة على منصوب، وتركها حسرة. متى الحسرة؟ يوم القيامة. والندامة في الدنيا قد يتأتى للإنسان أن يتعوضها ويتداركها، لكن الندامة يوم القيامة عياذا بالله لا يتأتى للعبد أن يتداركها. ثم قال عليه الصلاة والسلام: ولا تستطيعها البطلة. قال أحد الرواة في الحديث واسمه معاوية: وقد بلغني أن البطلة السحرة، وهذا وجه بأنها تنفع في إبطال السحر، ولا تقدر السحرة أن تصل إلى من استدام أن يقرأ ويتلو سورة البقرة. وقيل إن البطلة هم الشعراء، أي لا يستطيعون مقارعتها والإتيان بمثلها. وأيا كان فإن القرآن كله معجز، وأعظم سوره سورة البقرة. هذا بيان لفضل سورة البقرة.